السلام عليكم، لاباس بخير، مرحبا بكم في قناة شيوات فاطمة المغربية. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك مع خوتي واحد الحلوى ديال كاوكاو، شي كيقول لها البحلاوه، شي كيقول لها حلوة كاوكاو. بسم الله. عندي هنا 4 كاس ديال الزيت، عندي هنا معلقه ديال الزبدة مانغارينا، هي معلقه عمراء، عندي هنا معلقه ديال سنيده مع شوية ديال الملح، عندي هنا كاس، عندي 4 كاس ديال المزهر وكملته بالماء، عندي هنا خمارة حمراء، انا دابا غادي نجمع الحلوى بيدي. شاهدوا معايا المشاهدين ديالي الغاليين. توكلنا على الله ونبي رسول الله. المقادير درت هنا 3 ديال الكيسان ديال الدقيق ديال العنبه بهادو. بسم الله. تبعوا معايا الطريقة. هاد الحلوى هادي خاصها تكون قاصحة شوية، ما خصهاش تكون خفيفة. حنا عطيناكم المقادير ديال هاد الحليوه رائعة تبارك الله، اقتصادية وكتجي واعرة، الصلاة على النبي، كتجي واحد الطريقة ديالها رائعة. وحده ما كتعرفش تصايبها كتخاف من العجينة. هاد الحلوى هادي باش تخدموها لوليداتكم ان شاء الله في هاد العواشر، الله يدخل علينا هاد العواشر بالصحة والرزق والهنا وطلع عمر ان شاء الله علينا وعليكم من جميع المسلمين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. الغزلان ديالي وانا كنقدم لكم الشكر ديالي، تبعيني في الطريقة ديالي، الله يسهل علينا وعليكم في هاد العواشر. انا كنجمع العجينة كندلكها شوية ونديرها في الميكا ونخليها ترتاح. كندلكها غير بحال هكا، غير بهاد السطحه ديال يديا صافي، ونخليها ترتاح. وتبعوا معايا الطريقة ديالي من الاول حتى الاخر، وديروا لي المشاركة الغزلان ديالي، وديروا لي المشاركة معاكم، ودعموني وديروا لي abonner، والشكر لكم بزاف. انا كنشكركم الغزلان ديالي متبعيني كلكم، الله يسهل علينا وعليكم، الله يطول لنا عمركم. دائما الغزلان ديالي كنجيب لكم الحاجة اقتصادية وبسيطة، وانا كنتمنى منكم الغزلان ديالي تدعموني وديروا لي المشاركة وديروا لي abonner واللايكات ديالكم، الله يسهل علينا وعليكم على جميع المسلمين. الغزلان ديالي دعموني معاكم، انا محتاجه للدعم ديالكم. الله ينور طريقكم في هاد العواشر، الله ينور طريقكم ويسهل علينا وعليكم. العجينة ديالي استرحت، انا قطعت على جوج كويرات بحال ديروهم قد قد. دابا غادي ندوز نصايب معكم العقدة ديال الكاوكاو ان شاء الله. في الميكا غنخليهم يرتاحوا. عندي هنا المشاهدين ديالي زلافه ديال الكاوكاو مع نص زلافه ديال سنيده وطحنتهم في المونينكس. عندي هنا معلقه ديال الزبدة، ديروا الزبدة ديال الماكلة، انا درت هاد الزبدة هذه في الاول، درت هاد الزبدة ديال الماكلة في كاوكاو، ما درتش مارغرينه. عندي هنا ديال ال nappage، ها هي، شاهدوا معايا المشاهدين، انا نعطيكم الطريقة مضبوطة على حقه وطريقه. انا دابا غادي نبدا نخلط. رجعنا لليد، بسم الله بسم الله، نخلطوا العناصر ديالنا مزيان بحال هكا، ونرجع نشارك مع خوتي ان شاء الله العقدة ديال الحلوى. العقدة ديال الحلوى مازال ما نجمعت لي، الا مازال ما نجمعت لكمش العقدة ديال الحلوى، زيدوا شوية د الماء، واللي عنده الحليب يزيد الحليب. انا غادي نزيد شوية د الماء باش ما تجيكمش مطلوقه، خاصها تجي مجموعة شوية. اللي عندها الحليب ديرو، واللي ما عندهاش دير الماء. انا درت المويها واحد القطيره ديال الماء، حتى هو الماء كيجي واعر كيطلق العقدة تبارك الله. هي دابا نجمعت الحمد لله مع الحاجة الاقتصادية، ما كنعطيكمش الحاجة اللي واعرة واللي فيها المقادير كتار. هاد الحليوه اقتصادية الحمد لله، زوينة لوليداتكم، زوينة لصحتكم، زوينة لاي حاجة تبارك الله. الوليدات ما تخافش منهم الا عطيتهم هاد الحليوه هادي ديال الكاوكاو. ها العقدة جمعتها تبارك الله، شاهدوا معايا المشاهدين. الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. انا رجعت العجينة، غادي نطلقها ونديرها في الطاوه، نطلقها على ما تساوى العجينة مزيان. انتم المشاهدين ديالي كنتمنى لكم الخير والتوفيق ان شاء الله في هاد العواشر. تبعوا معايا الطريقة وديروا المشاهدة. العجينة ديالها تبارك الله ما شاء الله رطبه غزاله مطلوقه. انا كنحط يدي غير على الدلاك هكا ونجر غير شوية صلاة النبي. انا طلقت العجينة ديالي، عطيوها الخاطر وطلقوها مزيان تجي ورقة. العجينة خصها تجي ورقة، ما خصهاش تجي غليظة. شوفوا تبارك الله، شاهدوا معايا المشاهدين، هاد غزاله رقيقه. دابا راه غندير الاولى في الطاوه، شاهدوا معايا حتى الاخر. انا طلقت الكويره الاولى درتها في الطاوه. هنا من احسن ديروا اوراق الزبدة باش ما تلصقلكمش العجينة. انا درت اوراق الزبدة ودرت الطبقة الاولى ديال العجينة. انا دابا رجعت الثانية ان شاء الله. ان شاء الله هي العقدة ديال اللوز الكاوكاو. انا غادي نطلق العقدة ديال الكاوكاو هي، ومن احسن ديروا اوراق الزبدة. الا درتوها فوق الرخامه غادي تلصق ليكم. انا درتها باوراق الزبدة. انا غادي نقري عليها هاد الجهة هادي اللي بقات ليا. نتوما يا غزلان ديالي. دابا هاد العقدة ديال الكاوكاو انا درتها باوراق الزبدة. ايوا الخاطر غير شوية باش ما تقطع لكمش. بحال هكا سيروا معاها حتى الاخر، وعاوتاني قلبوها وقدوها مزيان بحال هكا. اوراق الزبدة كيتلووا مازال ما طايعينش كما المشاهدين ديالي. انا كنعطيها الخاطر شوية بشوية تصدق لكم، عطيوها الخاطر. دابا غادي نشوفوا البلاصة اللي بقات عندنا خاوية شوية، غادي نقطع من ديك الجهة اللي زايدة ونعمر في ديك البلاصة اللي خاوية. بحال هاد البلاصة دابا هادي مازال ما فيهاش بزاف، غادي نقطع من هاد الجهة ونديرو هنا. شاهدوا معايا الغزلان ديالي بس بحال هكا. عقده اللوز راه شوية. دابا المشاهدين ديالي غادي نبدا نكمل الطليق ديالي ان شاء الله. كاوكاو كيمشي لي عقلي مع اللوز، سمحوا ليا. بحال هكا حتى الاخر كنسالي العقدة ديالي كاملة بالطليق، كنقدها على حسب الطاوه وكنديرها على العجينة الاولى اللي صايبه. نديرها في الطاوه ونوريكم كي درت ليها. حطيت العقدة ديال الكاوكاو فوق الطبقة الاولى. الا خفتوا ما تقلب لكم شي، صيبوا شوية بشوية وحطوه فوق العجينة، ضربوا بدلاك شوية بشوية ديال العقدة ديال الكاوكاو وحطوه فوق العجينة بحال اللي غادي ديروا طبقه وطبقه حتى اللفة ديال العجينة. ها هادشي اللي كاين المشاهدين ديالي. دابا راه مازال ما كملتها، دابا مازال لي هاد الكويره هادي ان شاء الله غادي نطلقها ونديرها فوق الكويره. كنطلق الكويره الاخرى ان شاء الله، وملي غادي نطلقها عفوا غادي نكمل المراحل ديال العجينة حتى الاخر معاكم. العجينة المشاهدين ديالي غادي نديرها فوق الطبقة ديال الكاوكاو ان شاء الله الرحمن الرحيم. انا قديت طبقه ديال الحلوى الطاوه، درت الاولى عجينه والثانية كاوكاو والثالثة عجينه. هانتوما قديت دابا الطبقات ديالي. انا غادي ندوز دابا نقطعها، مازال العجينة ما طيباش، الا طابت راه ما تقطع لكمش. دابا بديت كنقطع في العجينة، ملي غادي نساليها بالتقطاع غنشارك معكم المراحل كي جات. هانتوما المشاهدين ديالي قطعوها غير صغيرة ما قطعوهاش كبيرة، سيروا معاها بحال هكا، والموس يكون عندكم ماضي باش الموس ما يخليكمش en panne في وسط الحلوة. دائما شوفوا الموس اللي ماضي. دابا غادي نرجع يعني نقطع هاد السميطه هذه الصغيرة نحيدها باش تجي الحلوة مقاده بحال هكا المشاهدين ديالي. انا غادي نكمل العجينة مربعات بحال هكا كاملة، ندوزها بالقطع بحال هكا حتى الاخر. العجينة ديال الحلوة اللي تقطع لكم بالموس، الموس يكون ماضي، وسيروا معاها شوية وشوية بحال هكا على ما تسالي التقطاع، وحاولوا ما تخسروهاش. تبارك الله هاد الحليوه كتجي رائعة الصلاة على النبي، والله الا غزاله يا المتتبعين ديالي الغاليين. الصلاة على النبي واعرة واعرة، كتجي في المذاق، كتجي في واحد تبارك الله الصلاة على النبي كتجي واعرة في المذاق وكتجي رائعة الصلاة على النبي، ما كتجيش خايبة، كتجي واعرة بحال هكا المشاهدين ديالي، كتجي غزاله حتى الاخر. زواق اللي عندها اللوز تزوق باللوز، واللي ما عندهاش دير كاوكاو بلا ما الانسان يكلف راسو. انا كنعطيكم داكشي اقتصادي ماشي واعر، انتم الغزلان ديالي هادشي اقتصادي تبارك الله. اللي عندها اللوز ديرو، اللي ما عندهاش دير كاوكاو، واللي ما عندهاش ديرها بلاش. ملي تسالي ودهنوها بالزبده تطلع الحليوه رائعة تبارك الله اللهم بارك. غادي نساليها بالتزواق وغادي ندهنها بالزبده ان شاء الله، وغادي نشاركها مع خوتي ان شاء الله حتى الاخر الطريقة ديال الحليوه كي جات. درت واحد المعلقة الزبدة انا كندهنها بحال هكا كاملة حتى كنساليها، باش ديك الزبدة كتدخل ليها مع الجوانب ديالها. حمرة تبارك الله، منورة حمرة منورة، صلاة على النبي. الله ينور حياتكم وحياه وليداتكم وحياه جميع المسلمين، كل واحد باسره داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، كل واحد الله ينور حياته في الدنيا والاخرة. طيبت الحلوة ديالي خواتاتي العزاز، هي تحمرت. انا دابا جبدتها، انا غادي نسقيها بالعسل محده سخونة. شاهدوا معايا الغزلان ديالي باش العسل كتدخل فيها وهي سخونة بحال هكا، كتجي رائعة الصلاة على النبي. كنديروا لها عادية الحمد لله، ماشي صعيبة في الطياب. طياب الحلوة كما كطيبوا الحلوة كطيبوا هاد الحليوه حتى هي ديال الكاوكاو تبارك الله، كتجي رائعة الصلاة على النبي. معاها البال في الفران دغيا كطيب، دغيا كتحمر، وديروا العسل محده سخونة. ردوا معاها البال في الفران دغيا تبارك الله كطيب. انا دابا سقيتها بالعسل محده سخونة باش العسل كتدخل فيها تبارك الله. شاهدوا معايا الغزلان ديالي، وهادشي اللي كاين، والصلاة على النبي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تبارك الله وجات الشكل النهائي ديالها كي جات تبارك الله، جات رائعة. انا درتها بداكشي اللي عندي في الدار، جات تبارك الله واعرة، جات زوينة. شوفوا المشاهدين ديالي الغاليين، جات غزاله تبارك الله، جات غزاله الصلاة على النبي، جات غزاله رائعة. جات غليظة بزاف عاوتاني حتى كتبقى تجي معجنه، جات هي هذاك في الشكل النهائي ديالها، جات واعرة الصلاة على النبي. هانتوما المشاهدين ديالي ديروا لي abonner وشكرا بزاف.